بسم الله الرحمن الرحيم ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزل على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عادوا وعدا نبذ فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم قل نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله ولا ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشيطان كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولوا إنما نحن فتنة فلا تكفر فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتروا ما له في العلم من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا للكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يأتي برحمة من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسخ بخير من مثله ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رؤوسكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب يردونكم بعد إيمانكم كفر حسدا من أنفسكم من بعد ما تبين لكم فاعفوا واصفحوا يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقال لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك ما أمانهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين ولا من أسلم وجهه إلى الله وهو محسن فله أجر عند ربه ولا خوف عليهم ولم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يؤمنون مثل قول من فضل يقوم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن مساجد الله يذكر في اسمه صافي خراب أولئك ما كانوا يدخلون إلا خافين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه كل ما في السماوات وكل الله قانتون بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول كن فيكون وقال الذين لا يعلمون أنهم يكلمون تأتنا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا لكم الآيات إن كنتم تأكلون قد بينا الآيات لقوم يوقنون إن أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسألون عن الجحيم ولن ترضى عنك اليهود والنصارى تتبع ملتهم قل إن هدى الله والهدى ولئن اتبعت من بعد ما جاءك من الملك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلون حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا يهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس إماما واتخذ من قوم إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيت للطائفين والكائفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من ثمرات من آمن بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأتموا قليلا ثم اضطروا إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا مسلما لك وأرنا مما سكن علينا وتب علينا إنك التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب من ملة إبراهيم إلا من سفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا
وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال ربه أسلم قال أسلمت رب العالمين وأستى بإبراهيم بني يعقوب إذ قال يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ أراد يعقوب إذ هدر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعد قالوا نعبد إلهك وإله إبراهيم وإسماعيل إذا هاك إله واحد ونحن مسلمون تلك أمة قد خلت ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون ما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هو في شك في حكم سميع عليم صبغة الله ونعصم من الله صبغة ونحن عابدون قل أتحاجوننا في الله ربنا ربكم آمنوا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وكانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم مما كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون